لا ما هو اللي بيحصل ده مش طبيعي، انا اكيد محسود يا جماعه. ريتش القناه رايح فين؟ انا مصدوم بجد. ده غير بقى الحاجات اللي بتحصل في حياتي الفتره دي، انا بمر بفتره عجيبه. شدوا حيلكم عشان احنا ريتش بيقع مننا جامد، القناه بتضيع، وانا بهددكم هتسيبوني هبط، لان الصراحه اللي بيحصل الفتره دي فيه احباط غريب. طبعا الفيديو اللي فات قلت لكم بشكر الناس الجميله اللي اتفاعلت على الفيديو ونسيت احطهم اساسا، فاعذروني. الفيديو ده بقى دول اكتر ناس حلوه اتفاعلوا على الفيديو اللي فات. ظبطوا الدنيا، عملوا لايكات وكومنتات، لو عايز تبقى منهم خليك اكتر حد عامل كومنتات على الفيديو ده. ويا جماعه كل فيديو هقول لكم الموضوع ده عشان لو حتى زهقتوا عادي. انا عملت صفحه فيسبوك جديده، هسيب لكم اللينك بتاعها في اول كومنت، خدوا بعضكم وروحوا كلكم تابعوني هناك، لان الصفحه لسه بيتهيألي 700 فولورز. عيب والله، تخلوا بيدو سعد يمر باللي بيحصل ده. وبما اننا في فتره زي الزفت بقى نتعامل من غير كسوف بقى. اي حد عايز يدعم القناه ماديا، اليوتيوب مفعل ان انتوا تدعموا القناه ماديا. ما بتدعموهاش ليه؟ لا مش وكده، لا ما بتدعموهاش ليه بجد؟ ما هو اليوتيوب عامل الميزه دي عشان تقفوا جنبنا عادي. فاللي عايز ينزل يسيب 100 200 دولار كده والله انا ما هعطي. في شخصين عملوها قبل كده، يعني مش عايز اقول لك فرحتوني والله. نخش في الموضوع على طول، نخش في الموضوع. سيب بقى اللي في ايدك وتعالى نشوف معانا ايه النهارده. الفتيس ده بكام؟ فتيس مين؟ القطعة ب10 جنيه. بص انا هتري منك، بس لازم ادوق تاني عشان اعرف هو طابح ولا مش طابح. حتى لو مش طابح انا متقتليه، عشان لو ابويا عارف اللي هو مش طابح فانا مش هجيبه عشان ما يطلبنيش. في ايه؟ دي لغه ايدي. تتب؟ لا انت لازم تتعلم التتب بقى لحسن كده مش نافع. والله العظيم تتب. والله العظيم مش بتتقك، تتب بجد. انا مش متتق نفسي، ولا انا متتق نفسي ولا حد متتقنا اساسا. اول ما يقطف قد محتي دهب. انا برضه اول مره اشوف قد بيتكلم كده. انا اعرف اللي القد محتي ونق عنب توالع لوت بلحمه. لوت بلحمه؟ انت مين علفك القتله دي؟ انا بتعال ايه؟ انا متحل الفتيتات النهارده والطاهله التري كلته. طب انت كده ربنا يحاسبك على حلفانك ولا لا؟ انا بتكلم انت قلت الطاهيه، انا متفق معاك ان انا اسكت انت بالله عليك، اسكت انت بالله عليك عشان انا مش فاهم منك حاجه. انتوا تلفتت تقول له انت واحد انت تلفتت مني. بالله عليكم ما تعصبوا، اذا كان هو كويس انا مش فاهم حاجه، امال لما يتعصب. طب يا استاذ انت واخده 300 جنيه ثمن الفطير. هو الراجل هيدفع 400. قد ده انا قد 30 جنيه. 30 جنيه؟ يعملوا كام مصري؟ اه هيدفع 300 جنيه. مالكوا يا رجاله؟ مالك ايه اللي يا حصل؟ تاد؟ الفطير ده مضروب صح؟ مدلوب. تدفع كام انت؟ انا ادفع 30 جنيه. بقول لك يا ابني هي شغل هيدفع 300 جنيه، اللي بيقوله مش واضح. يا عم طب يعني قول لي رقم افهمه يعني. طب انا هدفع 330. خلاص هتنزل ايدك وانت بتكلمني وانا ادفع 400 جنيه في الفتيس ده. انا هقلب الفيديو ده عشان انا لساني بدا يتعوج. بقول لك ايه، محدش يقدر يحط لك السم غير اللي يقدر يوصل للطبق اللي انت بتاكل فيه، ولا ايه؟ وانا هنا مش بتكلم على الطبق. ما بتتكلمي على ايه؟ وصلت؟ لا ما وصلتش، مش فاهم بجد يعني، فهميني احنا بنتكلم عن ايه دلوقتي؟ ابعتها له بقى. استني بس ابعتها لمين؟ انا ما فهمتش اصلا عشان ابعتها له، ومين اساسا ان انا هبعتها له؟ ايه المغزى من الحكمه دي اساسا؟ والله احنا شعب دمه بص عادي. بص الخصوصيه يعني هو ما يعرفش مين اللي في العربيه، راح يفتح الباب اللي جوه. تعالى انت معانا خلاص. عادي احنا المصريين يلا. بص اللي صاحب العربيه سابهم ومشي، ده بتاع موتوسيكل وقف كمان. ده انا معاكم. يا لاوي يا جدعان، والله بعيد عن اي سلبيات احنا شعب دمه خفيف بشكل مش طبيعي. في حاجات فعلا مش هتقدر تقول غير يا مصر بتعمليها ازاي. جلبيته؟ ايه الدلع الحيواناتي ده؟ ولقيتني قاعد مع ابوكي. هتقعد مع ابوها كده؟ انت لو رحت كده مش هتدخلك اساسا. بنقرا الفاتحه. هتنتحر ومش هتلحقوا تكمل الفتحه لان هي هتخرج بره المله بسبب. بسم الله. ليش تاكلي خبز ومخلل فقط؟ ليش ما تاكلي بروتين من الكانتين؟ انا اسفه والله، بس هم مش بيدونا جوه اي حاجه فيها بروتين. ليه انتوا عديتوا مرحله التسنين؟ ليش هذا؟ انا امرت. ثواني بس، ليش هذا صح؟ ليش هذا؟ ليش هذا المنظر؟ الامن ياخذوا بروتين من الكانتين، ليش ما يعطوهم؟ هي يا فندم مش بس كده، انا كمان مرتبي بس 2000 جنيه، فانا اكيد مش هقدر ان انا اطلب وجبه يعني فيها بروتين من بره. طب ما تاكلي بسكوت، كلي بسكوت اهلاوي وبلاش بروتين من الكانتين.
فده اللي خلاني ان انا اكل عيش ومخلل. انا راح اتصرف، تعالي معي. تعالي معي، بص ده كلام جوجل ده، تعالي معي. ليه؟ نعم يا استاذ. ليش ما تعطي الامن وجبات البروتين؟ ليش ما تعطيهم؟ مش انا اللي بعمل كده، استاذه رودي هي اللي قايله لي الامن ما ياخدوش خالص الوجبات. انا عايز اعرف ايه المنظر ده. انا اقول تعطيهم وجبات، سيبك من اللي اسمها روضي دي. انا يا عم انتوا مين فاهمكم ان ده خليجي ولا ده لغه ايه دي؟ اللي اقول ها؟ ما هي حضرتك اللي بتقبض وفي الاخر بتقعد تجازيني انا. لا انا صاحب الشركه وبقول لك تعطيهم بروتين، لا تسمعي روضي والا ساطردك وارفدك. ساطردك وارفدك ده في المستقبل البسيط، ده مضيع ماضي، ده انا مش عارف ده ايه بصراحه. انا فاهمه حضرتك. تعطي الامن بروتين. حاضر. وبعد هو حضرتك ايه معلوماتك عن البروتين؟ يعني هديهم بروتين في اكياس يعني؟ حاضر راح اكلمها. اجلسي يا بناتي، اجلسي بلا نيله بلا من جد كل قرف. لا ثواني كده بعد اذنكم، دي الموضه؟ يا نهار اسود. الفيديو مبهج، تفتكروا ايه السر؟ اكيد في الالوان التحفه دي. الاحمر شكله عليكي جنان خالص. زيم يغلي، زيت يغلي، سولار يغلي. ابو زماره حبيبي اللي معاه ما بشيلش هم، اكيد ده حل من الحلول ده. انت مع ابو زماره في امان الامان. عايز الشباب ما تشيلش هم اي حاجه. لا احنا شايلين هم كل حاجه والله. ابو زماره الدنيا معانا مش احسن حاجه. ابو زماره في ظهرك ان شاء الله. النهارده جايب لكم 3 عجلات بسم الله ما شاء الله، ممنوعات. دي عجلات ولا جنود دي يا ابو زماره؟ ده مالهم كده ابو زماره؟ صحتهم مش احسن حاجه صح؟ ممنوعات الكول، ولا رشه بقى ولا الكلام الفاضي ده. هي مش رشه، هي منحوله. كله ايه على ابوه بتاع بلاده، بشعر بلاده. دي بشعر بلادها بقى، مش بابوها هي بلاد. ده مين ده يا ابو زماره؟ انت مركب له طقم شبوره؟ بسم الله ما شاء الله، رانج روفر. ده رانج روفر؟ امال مدي على 128 ليه كده يا ابو زماره؟ جايب لك بي ام. اللي هناك ده بي ام المعمص ده؟ ماشي كمل يا ابو زماره. جايب لك في ناس بتحتاج كيا سيراتو. هو شبه كيا سيراتو سبحان الله. يعني شوف الخلق ده، هو كيا سيراتو حتى تحس سبور. هو الوحيد اللي عنده فتحه سقف وفوانيس شبور. الكيا سيراتو دي ايه بكشافات. بسم الله ما شاء الله، البردعه جاهزه والغبيط ودي بغبيط. ما تشيلش هم اي حاجه. انا ما كنتش شايل هم والله يا ابو زماره. لما شفتك شلت الهم بقى. لما شفت الكيا سيراتو اللي هتركبها لي قلبي اتقبض. البنزين يغلى، لازم الشباب مع ابو زماره يتمتع، لازم امتعهم. انت متعنا فعلا يا ابو زماره. عايز حاجه عاليه ماشي، عايز حاجه كيا سيراتو متوسطه تركب. هو قصير فعلا يا ابو زماره؟ انت مسقطه ولا يعني ده اكيد على عفش اير سسبنشن صح؟ تطلع اهو سافر كده ما تهمكش. لو عايز تروح سفاجه تطلع. ابو زماره المفاتيح وقعت من الكونتاك ولا هو بيدور ازاي؟ ده بصمه؟ ما يهمكش اي حاجه. حط لها شويه الاكل وتتوكل على الله وتصلي على الحبيب سيدنا النبي. انت مع ابو زماره في امان. لا افضل الصلاه والسلام. طب قول لي بقى ابو زماره، الحته الكيا سيراتو دي تروح بيها القاهره مرتاح ولا ممكن تعطل في السكه؟ ليه بقى؟ مش عايزكم تشيلوا هم اي حاجه. الحماره دي رجلها بسم الله ما شاء الله، هي معوجه شويه بس بتمشي. هي معاقه شويه بس عادي شغال حالها يعني مش مشكله. دي بالذات معوجه شويه. مالك في ايه؟ المهم ايه؟ الموديل كامل لكيا سيراتو دي يا ابو زماره عشان هي اللي معلقه معايا الصراحه. بفكر اخلص فيها. ما تشيلوش هم اي حاجه مع ابو زماره. صلى على الحبيب قلبك. هي الكيا سيراتو رايحه على الجراج ولا ايه يا ابو زماره؟ عارفه الطريق ماشي. انت الكاب سايز بتاعك كام يا رغده؟ الكاب ايه؟ الكاب سايز. لا بصي، بالنسبه للبراهات انا دايما بتلخبط. انت علشان تامني نفسك نشني من 35 لل 40، حاجه في النص كده. ايوه بس المقاس ده مش موجود اساسا يا رغده. ما انا نسيت اقول لك، دول مجننيني. ساعات بنام 35 اصحى الاقيهم 8. انا بس عندي سؤال واحد، انت ازاي اقنعتيه وازاي وافق؟ يعني بقى يعني اقنعتيه ازاي وهو وافق ازاي برضه؟ 10 اكاذيب بقولهم لبنتي، مش عارفه لما تكبر وتكتشف ان هم مش حقيقه انا هبص في وشها ازاي. نمره 1، الشخصيات الكرتونيه بتنام. يعني هي لو بالليل طلبت مثلا تتفرج على نيمو فاقول لها للاسف نيمو نايم. طب لو تاني يوم الصبح اول ما تصحى طلبت تتفرج برضه للاسف هو نايم، علشان نتفرج على كرتون في نص اليوم بس. طب والله حلو، دي حاجه جامده قوي. 2، الشاي والقهوه طعمهم سبايسي. 3، الايس كريم بيستوي في الثلاجه زي ما الاكل بيستوي على البوتاجاز. يعني احنا لو في مكان فيه ثلاجه ايس كريم فللاسف ده لسه في الثلاجه يعني بيستوي، ان شاء الله لما يستوي نبقى نجيب منه. 4، انت اقنعتيني انا شخصيا.
في حاجات بابا بس هو اللي بيعرف يعملها، زي مثلا انه يفتح كيس الكاندي، فاحنا لو جبنا كاندي دلوقتي وبابا مش معانا ماما مش هتعرف تفتحه. 5 اللعب الكبيره بتخاف من انها تركب العربيه، ممكن تعيط، عشان كده ما ينفعش ناخدها معانا واحنا خارجين، بس اللعب الصغيره هي بس اللي مش بتخاف. 6 الشخصيات اللي في الكتب بتزعل وتعيط لو قطعنا صفحه من الكتاب، وممكن كمان تسيب الكتاب وتمشي وما نلاقيهاش تاني. طب والله حلوه قوي دي. انا يونس ابني النهارده دخلت لقيته منزل المصحف من على المكتبه ومقطع ورقه. 7 اي حد احنا مش هنعرف نروح له دلوقتي هو في الشغل، يعني تقولي مثلا عايزه اروح عند نانا اللي هي مامتي، قول لها للاسف نانا في الشغل، مع ان انا ماما ربة منزل بقالها 40 سنه واخر 10 سنين ما خرجتش من البيت غير عشان مشوار الدكتور. مش مشكله، ما يمكن اتوظفت بعد ال50 الله اعلم، بس للاسف هي في الشغل. 8 الميه اللي في الدش بتخلص، بقفل المحبس واقول لها للاسف ميه الدش خلصت، هنستنى بقى عمو بتاع الميه يجيب لنا ميه تاني عشان غير كده هنقعد في الدش طول اليوم. لا انا ابني ما بيحبش يستحمى اساسا، مجرد ما جسمه يلمس الميه كاني بحميه بكلور يروح جاي فاتح في العيون. 9 ما ينفعش حد ياكل الشوكليت لوحده، لو حليمه جابت شوكليت لازم ماما تاكلها معاها والا عمو بتاع الشوكليت هياخدها مننا. اخر واحده دي محتاجه تركيز شويه. السوبر ماركت فيه حاجات بتاعتنا وفي حاجات مش بتاعتنا، فلما بتمسك حاجه هي ينفع ان احنا نشتريها بمسكها كده واقعد اقول لها تصدقي يا حليمه طلعت بتاعتنا برافو عليكي خدي حطيها في الكارت، علشان بعد كده لو مسكت حاجه ما ينفعش نشتريها فيها سكر غاليه امسكها كده اقول لها للاسف طلعت مش بتاعتنا، بس معلش هنلاقي حاجه تانية بتاعتنا ونشتريها. انا متاكده ان اللي انا بعمله ده تربويا غلط، مش محتاجه حد يقول لي. بالعكس ده صح جدا، بس انا مش عارفه انت بتعمليه ازاي، يعني فكره ان انت بتقدري تنفذي ده اصلا ده في حد ذاته صعوبه. بس انا بجد تعبت قوي من فكره ان انا الشخص السيء في روايه احدهم، عايزه احس ان القدر بيقول لا، ان الظروف هي اللي مش سامحه، مش دايما انا اللي حاطه القاعده وبقول لا. وبعدين هي الاكاذيب دي مش ارحم يعني من المرج المسلوخه واوضه الفيران، معلش هي اجيال بتسلم اجيال. والله صدقيني انت كده ام زي الفل. انا خالتي كانت بتحط جراده في قفايا وانا صغير والله العظيم كنت بتعب منها. انا دلوقتي لما بشوف الجراده دي بستغرب انا ازاي كنت بخاف منها كده. فصدقيني انت كده زي الفل. انا كل اللي انا مستغربه بجد انتوا ازاي بتعرفوا تقنعوا عيالكم وتسيستموهم. بلاحظ الاقي في عيال كده تحس الولد تقول له اسكت يسكت. انا ابني لسه تمام سنه من كام يوم لو قلت له اسكت بحس ان هو من كتر العياط هيشخر. هبدأ ان شاء الله النهارده الدرس الدرس 46 بيتكلم عن الافعال المنفصله. الدرس ايه حضرتك اللي هتتكلمي عنه؟ يعني الدرس واضح وشارح نفسه خالص، يعني مش محتاجين شرح يعني. اللي هي اسمها بالالماني تخين بارافيربن. التخين بارافيربن دي هو تخين بره فين فعلا؟ يعني ليه مطلعه بره كده ليه؟ عباره عن افعال معها حرف جر. طب وهي الافعال اللي انت بتعمليها دي حلوه يعني؟ انت شايفه ان الافعال دي احلى من الافعال حرف الجر؟ بيغير معنى الفعل بالكامل وبيجي حرف الجر في اخر الجمله، وده بيلخبطنا بيعملها كونفيوجن احيانا. كونفيوجن ايه وبلايستيشن ايه حضرتك؟ يعني ده وضع. انا كطالب دلوقتي انا هركز مع الدرس ولا هركز مع ايه فيهم؟ لما بنشوف حرف الجر ده ومش بنفهم هو بالظبط معناه ايه او هو فين حرف الجر؟ من ساعه ما الفيديو بدا حضرتك احنا مركزين كلنا في حته واحده، ما حدش شاف حرف الجر حتى طلع بالمونتاج اساسا. هبدأ الدرس 49. الدرس ايه؟ لا الدرس ده واضح قوي، يعني الدرس ده واضح قوي عن الدرس اللي قبله. انا حاسس ان انا فهمت الشرح بدري من قبل ما نشرح يعني. هو بيتكلم على البلوغة. بلوغة؟ هو حضرتك الشباب اللي قاعده بتتفرج هتكتشف دلوقتي هي عندها بلوغة ولا مش عندها. اللي هو الجمع، ازاي اجمع ايه قواعد طريقة الجمع في اللغة الألمانية، اجمع الكلمات ازاي لو هي مذكرة او مؤنثة او نوتر لا مذكر ولا مؤنث. النوتر ايه ده؟ نوتر دي مش نوتر حضرتك، ما ينفعش اللي انت عاملاه ده صدقيني. يعني حضرتك دلوقتي واخده محتوى المفروض بيتفرج عليكي اطفال لسه بتدرس الماني. انا كطفل دلوقتي وانا بتفرج على الحاجات دي اكيد هطلع من التيك توك واتفرج على حاجات تانية خالص. السلام عليكم. هبدأ النهاردة الدرس 50، والدرس 50 بنتكلم فيه عن وقت الفراغ بتاعنا. ايه خلاص احنا عرفنا هنسلي وقت فراغنا في ايه، يعني انت مش محتاجين نصايحك خالص. الأنشطة اللي ممكن نعملها في وقت الفراغ. ما هو نشاط واحد اللي الشباب بتعمله في وقت الفراغ، وانت دلوقتي بتشجعي على النشاط ده صدقيني ما ينفعش. ومش هيكون درس طويل ان شاء الله زي الدرس اللي فات. يلا بينا. هو حضرتك هتروحي على السبوره؟ اول حاجه ايوه وقت الفراغ معناه هاي سايد. الله ينور عليكي وعلى اخلاقك. شفت لما قامت يعني مدت دراعها بس، فاهم؟ يعني تبصوا هنا عادي انما ما تنزلوش تحت امر. هنا مسموح تحت ممنوع. طيب يا حبايب قلبي ده كان اخر فيديو معانا. اتمنى الفيديو يكون عجبك. اتمنى لو نسيت تعمل لايك تنزل تعمل لايك، وما تنساش انا مستنيكم كلكم في صفحه الفيسبوك الجديده عشان عايزين نبني قاعده هناك. سلام عليكم.